سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيتكم في فيديو جديد. هذا الفيديو مخالف الفيديوهات اللي موالفه كندير. هذا الفيديو جيت نشارك معكم الطريقه ديالي في الناس اللي كتخرج لهم بحكايا الماكينه ديال الصابون ديال الحوايج، كتخرج لهم الريحه في الحوايج، كتكون شويه الريحه ماشي مزيانه. هذاك الشيء علاش زعما علاش كتخرج لهم هذيك الريحه ديال الحوايج ماشي زوينه، لان كتكون الماكينه ما منظفينهاش. يعني كدوز واحد المده، خاصكم لابد ديروا ليها واحد التنظيف. وانايا اليوم قلت خليتها واحد المده، قلت باش نوريكم، وقلت ندير معكم التنظيف باش هكايا تعرفوا زعما كيفاش كننظفها باش كتخرج كتولي فيها ريحه زوينه. وحتى الحوايج كتولي فيهم ريحه زوينه، راه واخا تكون الا كانت ما منظفاش، راه واخا ديروا ليها البنات زعما ديروا شي صابون يكون ريحه زوينه، ولا ديروا شي ادوسيسون هذاك اللي كيعطي الريحه في الحوايج، راه واخا هكاك ما تخرجش لكم زعما كيف ما بغيتو. المهم انا غنشارك معكم الطريقه ديالي. انا عندي هنايا الماكينه كاينه في البيت تاع الصابون لتحت، في يعني على الجرده تمايا فين كاينه السيتيرنا ديال ماشي سيتيرنا، كاينه داك الموتور ديال الشوفاج، يعني بيت فيه الماكينه، ما مديرهاش انا في الدار الفوق. المهم غادي نشارك معكم اشنو غادي نحتاج لهذا التنظيف. غادي نحتاج البنات الخل. الا عندكم الخل الاخر ديال المغرب ديروه، انا كيعجبني انا هذا الخل. غنحتاجو بيكربونات الصوديوم، فوالا. وغادي نحتاجو هاد جافيل. البنات هاد جافيل راه واعر، والصراحه واخا ترشوه على الحوايج ولا شي حاجه راه ما عندوش علاقه، ما كيأثرش في الحوايج. هذا بالنسبه للصال دو بان ولا الكوزينه ولا زعما الجليج ديال الصال دو بان كيخليه واعر. لافابوات كيخليهم يشعلوا. صراحه انا كنظف به حتى البلاكارات تاع الكوزينه، وتقول زعما اون تراس كيبقى. يعني هذه راه باقي ليا فيها شويه، غادي ندير بها ننظف بها الماكينه. المهم هذا راه كنشريه من ليدل، صراحه زوين. يعني البنات اللي كاينين في اوروبا وبغاو يجربوا هذا، راه كاين زعما صراحه انا هذا هو اللي كنستعمل. كيخلي واحد البيوضيه زوينه في الكوزينه، في الصال دو بان، في لافابو ديال التواليت هكايا. اعزكم الله. صافي هادشي اللي كاين. غنحتاجو واحد الشيته هكايا، انا عندي هاد الشيته. غنحتاجو الزيف هكايا، وواحد الليكا. انا غادي نوريكم، حيت بزاف البنات منكم ما كيعرفش بان الماكينه ديال الصابون البنات راها كتحل. هذا المجر ديالها راه كيتحل، حيت الا ما كتحلوش مع الا كديروا هذاك التيد غبره، راه كيتراكم عليكم هنايا وكيبقى وكيعطي واحد الريحه كريهه. المهم انا غادي نوريكم. انا غادي ننظف ليها هاد الباب هذا، وغادي ننظف ليها الجلده لداخل، وغادي ننظف ليها هاد البويب هذا اللي حتى هو شي حاجه ما كتكون في الحوايج كتلاح تما. المهم غنبداو اول حاجه. انا البنات راه شاده بايد وكنفيلمي بايد، يعني شاده بايد وكنفيلمي بايد. ما تدوش عليا، راه حيت عندنا واحد المود ديال الصهد، زعما شاده التليفون بايد وكنحل بايد. ها نتوما البنات، هذا هو المجر اللي قلت لكم. راه هانتوما باش تعرفوه، راه ديجا كيكون مع الصابون وداك الشيء، راه كيكون زعما مسخ. كتكون هنايا فين كديروا هذاك لادوسيسون، فوالا. وهنايا البنات عندكم واحد بزاف البنات ما عرفوش كيعرفوا بان هذا الباب كيتحل ديال البرودوي ولا لا. المهم عندكم واحد اللعيبه هنايا حمراء كتوركوا عليها، بلاتي كتوركوا عليها وكتجبدوه عندكم، فوالا. فوالا البنات، انا غادي نديرو في البانيو باش هكايا نسوس عليه جافيل. انا نوريكم كيفاش كيكون مسخ صراحه. فوالا شوفوا البنات، فوالا كتكون خاصو تنقيه، خاصو ندير ليه جافيل. انا درتو اكسبري باش نوريكم كيفاش. وهانتوما غادي نوريكم الداخل. شوفوا البنات الداخل راه الا ما تنقاتش، فوالا هادشي كله صابون. فوالا غادي ندير لكم، شوفوا البنات هذا راه الصابون. شتوه الصابون الا لما تنقاش كيولي هكايا، كيولي واحد عندكم الريحه خايبه في الحوايج. انا دابا هنايا غادي نغسلو بالخل وبالزيف، غادي غير نمسحو مزيان. كتكون سهله العمليه ديالو، يعني ما كتاخذش وقت. المهم انا غادي نوجد الخل في الزيف باش هكايا نرجع معاكم ونمسحوه كامل هادشي. فوالا البنات، هنايا انا درت الخل، فوالا غادي نعصرو.
وغادي نبدا نمسح فيه هاد بحال هكايا. تحاولوا تمسحوها مزيان، والبلاصه اللي ما ديرش لكم ديروا ليها الشيته. فوالا. ولكن صدقوني البنات الصراحه والله الا ما غاديش تبقى الريحه ديال خايبه في الحوايج ديالكم. انا راه يدي غادي ندخلها حتى لهنايا. هاتي شوفوا البنات، يعني كيخرج الزيف موسخ، حيت مع الايام والصابون حنا تبارك الله معروف علينا المغاربه كنصبنوا بزاف، سورتو مع الدراري الصغار وهذه خاصهم يوميا تبدال. يعني كيبقى هذاك الصابون كيتراكم كيتراكم كيتراكم، ومن بعد كيخسر لينا الماكينه. وكنقولوا علاش الماكينه ديالنا ما كتصبرش بزاف، خاصها تنظيف. هادشي علاش بغيت نشارك معكم انا التنظيف. كنستسمح على التليفون كيتزعزع، ولكن هذا له حيت ما عنديش هذيك الرجل ديالو هنايا. صافي غادي نبقاو ننظفوا فيه مزيان ونديرو حتى الفوق هنايا. فوالا حتى هذوك الفوق فوالا. كنستمروا البلايص اللي ما نوصلوش ليهم كناخذوا الشيته ياك فوالا وكنحكوها. فوالا راه كيبان لكم هنا البنات، شفتوا الوسخ. المهم انا غادي نستمر هكايا. هذا شفتوا الوسخ. انا اضطريت نخليها واحد المده هكا باش وكايا تشوفوا، يعني قبل ما تبدا دير لي الريحه. حتى الشيته راه كتساعدنا باش يتحيد. المهم انا غادي نيطويي هذا ونرجع معكم باش نوريكم الجلده ديال الباب حتى هي، ونوريكم هذاك البيب الصغير اشنو غيخرج منه. يلا ما تزابيوش وبقاو معايا. فوالا البنات، من بعد ما نيطويت المجر والاخر هذاك المجر درت ليه الماء وجافيل وخليته مرقد. دابا غادي ندوز باش نحلو الباب ديالها. فوالا هنا راه الباب خصو ديما يكون تا هو نقي. هنا البنات، هنا فين قلت لكم خاصكم تقلبوا دائما. شوفوا عرفتوا كيبان لكم هنايا، هانتوما البنات شفتوا مع داك الصابون. واخا تقولوا راه هي كتنقي، ولكن راه الصابون شوفوا. هادشي علاش قلت انايا نشاركها معكم، حيت مادام غادي ننظفها باش هكايا البنات يستافدوا. دائما نظفوا البنات. وراه هنايا الجلده ديال هنايا كتنظف كامله حتى الفوق هكايا، حيت الصابون ما نساوش ان الصابون راه كيدور بارتو. شوفوا يعني مع المده هذاك الصابون راه كيخنز، يعني خاصكم دائما تنيطويوها. هانتوما ما عرفتش واش يبان لكم مزيان. شوفوا فوالا كيبان هادشي مضبب، ما عرفتش علاش. المهم ها هو. دابا انا هنايا غادي نرش عليه جافيل. هاد الجافيل انايا ديما كنديرو، يعني ما خفتو والو، كنرش عليها كامله. يعني الجافيل مع الحوايج ما كيدير لهم والو، يعني ما. وانا مازال غادي ندور الماكينه خاويه، غندير فيها البيكربونات وداكشي نتوما تشوفوا معايا، باش هكا ندورها خاويه باش زعما يحيد منها الكالكير، يحيد منها بزاف. هانتوما فاش درت جافيل هو غيبدا يحيد هادشي. ها شفتوا، غير دوزوا يديكم هكا وكلشي غادي يحيد. المهم انا غادي دابا بدا كيطيح هذاك الشيء هنا، غادي ناخذ الزيف ونبدا نمسح فيها. كنتمنى ان هذه الفكره ديال اليوم تعجبكم. صراحه ما عمرني درتها في القناه، وقلت انا مادام غادي ننزل نيطوييها اللهم زعما نشاركها معكم. واخا سي ديفيسيل باش نصور ونخدم بايد ونصور بايد، كتكون صعيبه شويه، ولكن المهم الفكره توصل.
كنتمنى انا توصل لكم الفكره، وباش هكايا تضمنوا مده طويله لهاد الماكينات ديالكم. انا غادي نوريكم دابا هاد جافيل اشنو خرج. شوفوا البنات، شوفوا، يعني ضروري تنيطويوها مزيان. دابا انا غادي نستمر غنقيها مزيان الجلده وهداك الشيء، ومن بعد غنرجع نشوفوا هاد المجر هذا اش خازن لينا من عجب لداخل. المهم انا راه ما درت ليها حتى حاجه قبل، يعني راه كندير قدامكم باش تكون مصداقيه في الفيديو. هادشي اللي معتاد عليه في فيديوهاتي كاملين، يعني كندير قدامكم اي حاجه. المهم انا غادي نحكها مزيان مزيان، ومن بعد غادي نرجع معكم باش نديروا الجهه التحتانيه تاهي. يلا ما تزعبيش، ولا عجبتكم الفكره ديروا لايك، ديروا لايك. اللي قات صفرين، الشمس حراره كاينه وانا دايره الصفر. يلا البنات نتلاقاو. فوالا البنات، دابا هيا نقيتها من هنا، راه درت ليها جافيل خليته لداخل حيت غندور الماكينه خاويه. دابا تنقات لينا من هنايا. المهم غنحل هاد البويبه البنات، راه لابد تحلوه. فوالا حليته، انا حليته بالطورنوفيس هكايا. فوالا، وشفتوا لداخل كاين هذاك، ما عرفتش علاش التليفون ما كيبينش مزيان، مي المهم كاين هذا. نحاول. فوالا البنات، انا حليت هذا. شوفوا الماء راه كيمشي، انا معليش خليته يمشي في الارض، ما لقيت ليه والو حيت عندي هنايا كيف كنقولوا له هذاك قرقره واش سميتو اللي كيدوز. المهم بقيت شوف الماء كي انا غادي نحلو. شوفوا البنات شحال موسخ، شفتوا؟ فوالا انا دابا غادي نقيه، ندير ليه حتى هو جافيل وداك الشيء، ولكن راه الماء كيدوز موسخ. هانتوما البنات هذاك الصابون اللي قلت لكم، شوفوا الصابون اش كيدير. حضيوا البنات مع الماكينات ديالكم باش ما يتخسروش لكم. انا غادي نحيد هادشي هنا البنات. شوفوا الا درتو شي حاجه والما تعبغيهاش كتلوحها. شوفوا الفيليل تاع الشعر تاع بنتي داخل ليا حتى هويا، دابا كانت دايره في جيبها ولا شي حاجه. المهم انا غادي نقي هنايا وغادي نرجع معكم ان شاء الله. شوفوا كيفاش كتبان، خاصها تنقى. هو برا ولا ما نعرف شنو هو. هادو اللي كيكونوا في الحديدات اللي كيكونوا في هذوك الملابس الداخليه ديال النساء. شتي تحيدت ليها حديده وما دوزتهاش الماكينه، اي حاجه ما كتدوزهاش كتلوحها هنايا. انا غنقي هادشي البنات ونرجع معكم ان شاء الله. فوالا البنات، من بعد ما نظفنا المجر ها هو رجع عندنا نظيف كيشعل. غادي ندخلوه بالزربه هنايا. فوالا صافي، اون فوا كتدخلوه ها هو دخل. وهذه البنات حتى هي شوفوا كيفاش رجعات من هنا. هذا راه ماشي وسخ البنات، هذا راه الجلده، هادو الجلده. فوالا هذا هو اللي كان موسخ، راه رجع نقي. المهم حتى هو غادي نرجعو هنايا، نرجعو وغادي نرجع معكم باش نوريكم ان شاء الله شنو غادي ندير فيها. فوالا البنات، من بعد ما نظفناها كامله، دابا هنا غادي ندير فيها البيكربونات الصوديوم هاكو، وغادي ندير فيها الخل. الخل انا غادي نديرو هنا. فوالا كوب واحد 2 كيسان تاع الخل. دابا غادي نسدها وغادي نخدمها. صافي وغادي ندورها ان شاء الله ونخليها تتلوح ليا كاع داك الكالكير اللي فيها ونرجع معكم ان شاء الله. المهم درنا هنا الخل والبيكربونات الصوديوم. يلا نتلاقاو من بعد ان شاء الله. فوالا البنات، انا درتها كدور هنايا كتصبن خاويه مع سميتو البيكربونات الصوديوم ومع الخل. غادي تبارك الله دابا تشوفوا هذاك الشيء اللي غيحيد منها غترجع عندكم الماكينه بحاله جديده. يلا شريتوها البنات.
يعني الصراحه حتى هذاك هنا غيدوز وسط الجلده تاني الخل وبيكربونات الصوديوم وداكشي غترجع جديده. غير جربوا هاد الطريقه ديالي في التنظيف ديالها وان شاء الله غادي تلقاو الماكينتكم كما كتمناوها. هادشي اللي كاين البنات، ها نتوما كتبان لكم كتشعل. فوالا تقدروا ديروا فيها مده اقل، ديروا غير ربع ساعه نص ساعه. مهم انايا درتها باش هكايا تاخذ وقتها في الغسيل مزيان. يلا نتلاقاو البنات. لا قبل ما نمشي بغيت نوريكم لي برودوي اللي كنستعمل انا فيها. انا كل مره كنستعمل برودوي بتاع الصابون في شكل. دابا هذا اللي جربته عجبني ديال لالوي فيغا. فوالا فيه لاموند، فيه اللوز، وفيه لالوي فيغا. صراحه زوين هذا. ولا دوسيسون راه كيف نتوما كتعرفوا البنات، لا دوسيسون وريتو لكم شحال هادي. كناخذ هذا فيما كيسالي، كناخذ ديال واحد وواحد غراتوي بجوجهم ب5 اورو. كيعجبني هذا. ولا بعض المرات كندير هذا حتى هو. فوالا هادوك باش يعطوك الريحه زوينه في الحوايج. صافي هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى ان هذا الفيديو يلقى الاعجاب ديالكم. ملي تكمل الماكينه ان شاء الله وتسالي غنرجع معكم. وإلا عجبكم البنات الفيديو ديروا لي لايك، بارطاجيو الفكره ما بين حبابكم وصحابكم باش الناس اللي ما عارفينش هذه الفكره يعرفوها. وهكا الماكينه ديالهم غدوم مده طويله ان شاء الله. واللي باقي ما تابوناش علمتو ليا يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. كنقول لكم شكرا لكم بزاف. نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الماء اللي غتلوح لينا الماكينه كي داير. وهانتوما معايا حتى الاخر ان شاء الله. فوالا البنات من بعد ما درنا الماكينه ديالنا خدمات باش تحيد لينا هذاك الوسخ اللي فيها لداخل. هانتوما تشوفوا البنات هنايا راه لداخل هنايا كلشي كاين الكالكير، حيدت لينا الكالكير راه ابيض، حيدت لينا كاع الشوائب اللي كتبقى زعما لاصقه في الماكينه. ما عرفتش واش كتبان لكم مزيان. يعني الماء انا غادي نحاول نحيد هذا الماء باش نوريكم الدخل اللي خرج منها. دابا تبارك الله تنقات مزيان. ونقدروا نصبنوا الحوايج ويخرجوا رائحه زعما رائعه بدون اي مشكل. وهكا الماكينه ديالكم تدوم مده طويله. كنتمنى البنات انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر ان شاء الله. والفيديو ديال اليوم يكون فيه افاده للجميع. وانا غادي نصفيها نصفي هذا الماء ونوري لكم هذاك الشيء اللي خرجاتو بالخل وبالبيكربونات الصوديوم. فوالا البنات مني صفيت هذاك الماء هذا هو الدخل اللي بقى لينا. شفتوا الكالكير ابيض، هذاك الكالكير وسميتو والدخه ديالهم والوسخ اللي كان في الماكينه وكلها تنقات. يعني كلشي حيد. انا درت تجربه قدام عينيكم باش تشوفوا، لانني خليتها واحد المده هكايا باش تشوفوا بانها دابا كيفاش كتكون مسخه. دابا الحوايج كيوليو نقيين، كتخرج ريحه زوينه. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. شكرا لكم وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم بحول الله. مع السلامه.